هل حصل قبل كده انك تكون طول اليوم مشغول ومتماسك، لكن اول ما تيجي تنام دماغك تبدأ تفتح كل الملفات؟ موقف قديم، كلمة حد قالها، خوف من بكرة، قرار اخدته وفضلت تسأل نفسك يا ترى انا غلطت؟ رسالة اتأخرت، شخص اتغير، مشكلة في الشغل، خناقة في البيت، وفجأة بدل ما السرير يبقى مكان للراحة يتحول لمكان للمحاكمة. النهار كله كنت ساكت، لكن بالليل عقلك قرر يتكلم. في الفيديو ده مش هقولك بطل تفكير، لأن دي نصيحة سهلة لكنها مش واقعية. احنا هنتكلم عن ليه التفكير بيزيد قبل النوم، وايه الفرق بين التفكير الطبيعي والتفكير الزائد، وازاي علم النفس بيفسر اللي بيحصل، وايه الخطوات العملية اللي تعملها من الليلة. بس قبل ما ابدأ مهم ان انا اقول ان الكلام هنا للتوعية النفسية وليس بديلا عن استشارة متخصص، خصوصا لو القلق شديد او مستمر او مؤثر على النوم والحياة اليومية. بس قبل ما ابدأ الحكاية ما تنساش تتأكد انك عامل لي فولو وسبسكرايب علشان دايما يوصلك كل جديد. ويلا بينا نبتدي الحكاية. أول سؤال، ليه دايما التفكير بيزيد قبل النوم؟ أول سبب بسيط، بالليل الضوضاء بتقل، وطول اليوم أنت بتكون مشغول، بترد على الناس، بتشتغل، بتذاكر، بتحل مشاكل، بتسوق، بتقابل ناس، بتفتح موبايلك، بتنتقل من مهمة لمهمة. لكن وقت النوم فجأة كل ده بيقف، مفيش ضوضاء خارجية، فالعقل يبدأ يسمع الضوضاء الداخلية. وده يخلينا نفهم نقطة مهمة، أحيانا المشكلة مش إن التفكير ظهر فجأة، لكن المشكلة إننا كنا مأجلينه طول اليوم. العقل عامل زي صندوق البريد، لو طول اليوم الرسائل داخلة وإنت مش بتفتحها، طبيعي آخر اليوم تلاقي الصندوق مليان رسالة اسمها أنا زعلان، ورسالة اسمها أنا خايف، ورسالة تانية اسمها أنا محتاج أتكلم، ورسالة اسمها في قرار متأجل، ورسالة اسمها في علاقة مقلقاني. ولما تيجي تنام العقل يقولك بما إنك بقى فاضي دلوقتي خلينا نراجع كل ده. المشكلة التانية، التفكير ازاي كمان مش بيكون ناتج عن ضعف في الشخصيه. ناس كتير لما بتفكر كتير بتقول لنفسها انا ضعيف، انا حساس زياده، انا مكبر الموضوع، انا مش طبيعي. لكن من منظور نفسي التفكير الزايد غالبا مش ضعف، هي محاوله من العقل انه يحميك. العقل بيحاول يتوقع الخطر قبل ما يحصل، بيحاول يفهم الماضي علشان ما يتكررش، بيحاول يحل المستقبل قبل ما يجي. المشكله هنا ان العقل احيانا بيخلط بين التحضير والاستنزاف. في فرق كبير بين انك تفكر عشان تحل مشكله وبين انك تلف في نفس الدايره من غير حل. هديلك مثال، لو عندك مقابله شغل بكره، التفكير المفيد يقول هجهز السيره الذاتيه، هراجع الاسئله وانام بدري. لكن التفكير الزائد بيقول ماذا لو انا فشلت؟ طب هعمل ايه لو اتوترت؟ طب اعمل ايه لو شكلي كان وحش؟ طب لو رفضوني؟ طب ماذا لو حياتي كلها باظت؟ هنا العقل مش بيحل، هو بيخوفك باسم الحمايه. طب العلاج المعرفي السلوكي بيقول ايه في الحالات دي؟ وهنا نقدر نستشهد بالدكتور ايرون بيك، وهو من اهم الاسماء في العلاج المعرفي السلوكي CBT. الفكره الاساسيه في العلاج المعرفي السلوكي ان مشاعرنا لا تاتي فقط من الاحداث بل من تفسيرنا للاحداث. في مراجعه منشوره عن تاريخ بيك وعلاج CBT بتشرح ان بيك كان بيساعد المرضى على فحص الافكار التلقائيه والتشوهات المعرفيه بدل التعامل معاها كحقائق نهائيه. يعني مثلا شخص ما ردش على رسالتك، الفكره التلقائيه هنا اكيد انا مش مهم بالنسبه له، وشعورك وقتها حزن وقلق. والسلوك تفضل تراقب الهاتف، تبعت رسائل زياده او تنسحب وانت مجروح. لكن ممكن نفس الحدث يتفسر بطريقه تانية، الشخص ما ردش والفكره البديله هنا ممكن يكون مشغول، ولو في مشكله هعرفها بهدوء. الشعور هنا قلق اقل، والسلوك هستنى او هتواصل مره واحده بوضوح. هنا الحدث واحد لكن التفسير مختلف، فالشعور والسلوك اختلفوا. معهد بيك انستيتيوت بيوضح نقطه مهمه في العلاج المعرفي السلوكي، وبيقول لا نحتاج ان نطارد كل فكره تلقائيه، بل نركز على الافكار البارزه والتي تسبب مشاعر مزعجه ونقيمها ونعدلها عند الحاجه. ودي نقطه مهمه لحلقه التفكير قبل النوم. مش مطلوب منك انك تقعد تحارب كل فكره، المطلوب انك تلاحظ اي فكره من دول مأثره عليا فعلا، هل هي حقيقه؟ طب هل هي احتمال؟ طب هل هي خوف؟ هل عندي دليل؟ هل في تفسير اخر؟ خلينا ناخد مثال. واحده اسمها هبه طول اليوم كانت طبيعيه، راحت شغلها، اتكلمت مع الناس، رجعت البيت، بس قبل النوم افتكرت موقف حصل مع مديرها. المدير قال لها راجع الجزء ده تاني. الجمله بسيطه، لكن قبل النوم عقلها بدأ يقول هو كده شايفني فاشله، اكيد مش راضي عن شغلي، ده ممكن يستغنى عني، انا اصلا دايما بغلط، طب انا ليه ما عرفتش ارد؟ مش بتفكر في الموقف، هي دخلت في سلسله افكار تلقائيه. تعالوا بقى نطبق الحدث ده بطريقه CBT. المدير طلب مراجعه جزء من الشغل، الفكره التلقائيه هنا انا فاشله، الشعور قلق وخجل وخوف، والدليل هنا مع الفكره هو فعلا طلب تعديل، والدليل ضد الفكره، وما قالش اني فاشله، وطلب التعديل ده جزء طبيعي من الشغل، وممكن يكون طلب نفس الشيء من غيري. الفكره هنا اكثر توازنا، في جزء محتاج تعديل وده ما يعنيش ان انا فاشله، اقدر اراجعه بكره واسال عن المطلوب بوضوح. لاحظ هنا ان احنا ما قلناش لهبه انت عظيمه ومفيش مشكله، ولا قلنا لها تجاهلي التفكير، احنا بس حولنا الفكره من حكم قاسي الى تقييم واقعي. طيب ليه السرير
اصبح مكان للقلق. في ناس بتمر بفتره طويله من التفكير قبل النوم، ومع الوقت يبتدي يحصل ارتباط شرطي. طيب يعني ايه؟ يعني المخ هنا بيبتدي يربط السرير بالتفكير مش بالنوم. اول ما تدخل السرير جسمك يقول ايوه ده المكان اللي بنقلق فيه، فتبدا نفس الدايره. وده يخلينا نقول نصيحه مهمه: ما تخليش السرير مكتب تحقيق نفسي. لو عندك مشكله محتاجه تفكير، اطلع من السرير واكتبها في ورقه وحدد لها وقت بكره. السرير للنوم مش للمحاسبه ولا للمراجعه ولا للندم. طب هو التفكير الزايد ممكن يكون سببه مشكله حاليه؟ مش دايما. احيانا التفكير الزايد بيكون سببه مشكله حاليه فعلا، واحيانا بيكون بسبب نمط قديم. شخص مثلا اتربى في بيت كثير النقد، فلما بيكبر بيتعود انه يراجع كل كلمه قالها. شخص تاني كان بيتعرض وهو صغير للعقاب المفاجئ، فبيكبر وهو بيتوقع دايما غضب الاخرين. وشخص مر بعلاقات غير امنه، فلما محدش بيرد عليه هنا على طول فبيفسر التاخير او الصمت كتهديد. فهنا التفكير الزايد مش سبب موقف لحظي، هو امتداد لتجارب قديمه علمت العقل ان الامان بيحتاج مراقبه مستمره. وهنا نقدر نمهد لحلقات تانية عن التعلق والطفوله والعلاقات. طب امتى يكون التفكير الزايد مفيد وامتى يكون مؤذي؟ اسال نفسك 3 اسئله. السؤال الاول: هل التفكير ده هيقودني لخطوه عمليه؟ لو ايوه اكتبه ونفذه في وقته. السؤال الثاني: هل انا بكرر نفس الفكره بدون معلومه جديده؟ لو نعم فانت غالبا في دايره اكترار. السؤال الثالث: هل التفكير بيجيلي في وقت انا ما اقدرش اتصرف فيه؟ يعني مثلا لو الساعه 2 بالليل وانت بتفكر في مشكله محتاجه مكالمه او قرار في الشغل، فغالبا مفيش في ايدك حاجه تعملها دلوقتي. فهنا التفكير الزايد مش حل، هو بس استنزاف مؤجل. هقولك على 5 خطوات عمليه تبتدي تنفذها من الليله. اول حاجه: اعمل تفريغ ذهني قبل النوم. قبل نومك بنص ساعه اكتب كل شيء في دماغك. مش لازم تكون كتابه مترتبه، اكتب اي حاجه حتى لو كلام لخبط. انا قلقان من بكره، زعلان من فلان، انا حاسس اني مقصر، خايف من القرار، مش فاهم انا متضايق ليه. الكتابه هنا ليست ادبا، الكتابه هنا للتفريغ. العقل احيانا بيكرر الفكره لانه خايف انك تنساها، فلما بتكتبها كانك بتقول له ماشي يا سيدي، وصلت الرساله ومش محتاج تكررها لي طول الليل. الخطوه الثانيه: قسم الورقه ل3 خانات. ايه اللي بيقلقني؟ مثلا خايف من اجتماع بكره. طب ايه اللي ممكن اعمله؟ مثلا هجهز 3 نقط، اراجع الملف، اجهز سؤالين. طب ايه اللي انا اقدر اتحكم فيه دلوقتي؟ مثلا راي الناس، مزاج المدير، النتيجه النهائيه. الفكره هنا انك تفصل بين المسؤوليه والسيطره. انت مسؤول عن مجهودك لكنك لا تملك كل النتائج. الخطوه الثالثه: اوعى تناقش نفسك بعنف. ما تقولش لنفسك اسكت بقى، انت تعبتني، انا غبي عشان بفكر، انا لازم انام حالا. العنف الداخلي هنا بيزود التوتر. بدل كده قول انا ملاحظ ان عقلي قلقان، واضح ان في حاجه محتاجه اهتمام، هكتبها وارجع لها بكره. ودلوقتي وقت الراحة. الكلام مش مثالي أو رومانسي، ده تدريب للجهاز العصبي إن الخطر ليس عاجلا. الخطوة الرابعة: اعمل وقت للقلق المبكر، ودي تقنية بسيطة. خصص 15 دقيقة من وقتك بدري شوية قبل النوم وسميها وقت القلق. مثلا لو أنت بتنام الساعة 10 بالليل، اظبط وقتك من 7 ل 7 وربع، وفي الوقت ده اسأل نفسك: هو أنا إيه اللي بيشغلني؟ وإيه أسوأ احتمال؟ وإيه أرجح احتمال بالنسبة لي؟ وايه الخطوه اللي انا اقدر اعملها؟ وايه الحاجه اللي انا لازم اشيلها من دماغي لانها خارج عن سيطرتي؟ ولما القلق يجي لك قبل النوم قول لنفسك انا سمعتك، بس عندنا بكره ميعاد اسمه وقت القلق. انت بكده ما عملتش قمع للقلق، لكنك ما سمحتلوش بانه يختار وقت النوم. الخطوه الخامسه: اعمل روتين تهدئه ثابت قبل النوم بساعه. خفف الاضاءه وابعد عن النقاشات التقيله، قلل الموبايل، ما تراجعش مشاكل العلاقه قبل النوم، وما تفتحش رسائل لشخص بيسبب لك توتر. اعمل تنفس بطيء، تمرين بسيط: خد شهيق 4 ثواني واحبس النفس ثانيتين وخرج الزفير في 6 ثواني، وكرر الموضوع ده 5 مرات. الهدف هنا مش انك تجبر نفسك تنام، الهدف انك ترسل للجسم اشاره احنا في امان دلوقتي. طب ايه هي الاخطاء اللي بتحصل اللي بتخلي التفكير يزيد؟ الخطأ الاول: لما نفتح الموبايل للهروب. ناس كتير مننا لما بتقلق بتفتح الموبايل، لكن الحقيقه مش دايما الموبايل بيهدي، احيانا بيزيد المقارنه ويزيد التنبيه وبيأخر النوم. الخطأ الثاني: محاوله حل الحياه كلها قبل النوم. النوم مش وقت مناسب لاتخاذ قرارات مصيريه، العقل المرهق دايما بيميل للتشاؤم. والخطأ الثالث: مراجعه الماضي بنيه العقاب. في فرق بين التعلم من الغلط وجلد الذات. الشخص اللي بيتعلم لما بيحصل له موقف بيقول ايه الدرس اللي انا استفدته من الموقف ده، لكن اللي بيجلد ذاته بيقول انا اصلا اللي مش كويس، او انا اللي كنت غلطان. الغلطه الرابعه ان احنا نستنى ان القلق يختفي تماما. الهدف من كلامنا ان احنا مش هنعيش حياه بلا قلق، الهدف علاقه صحيه مع القلق. اسمعوا افهموا، لكن ما تسيبوش يقود
بيقودك طول الليل. طب امتى انا ممكن احتاج لمساعده متخصص؟ لو التفكير الزايد مستمر معاك لفتره طويله، او بيمنعك من النوم، او بيصاحبه نوبات من الهلع، او بيأثر على شغلك وعلاقاتك، او بيخليك غير قادر على ممارسه حياتك بشكل طبيعي، فالافضل هنا انك تتواصل مع اخصائي نفسي او طبيب نفسي. طلب المساعده مش ضعف ومش عيب. احيانا العقل بيحتاج مساحه امنه ومنهج علاجي واضح. خلينا الخص لك كل ده في 5 جمل. التفكير قبل النوم غالبا بيظهر لان العقل وجد اخيرا مساحه يتكلم فيها. التفكير الزايد مش ضعف، لكنه محاوله زادت عن حدها، ومش كل فكره حقيقه. بعض الافكار مجرد احتمالات او مخاوف. اكتب افكارك وافصل بين اللي تقدر عليه وبين اللي لا تملك السيطره عليه. والسرير مكان للراحه مش محاكمه ليليه. لو الحلقه دي لمستك اكتب لي في التعليقات ايه اكتر فكره بتزورك قبل النوم. ولو حابب تفهم نفسك وعلاقاتك بشكل اهدى اشترك في القناه وفعل الجرس. واتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو، واستنوني في الحلقات الجايه. حياه سويه مع اسلام انور، وسلام عليكم.